اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى في هذا المكان المبارك وفي هذه الليلة الشريفة أن تعتق رقابنا من النار. فإنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى في هذا المكان المبارك وفي هذه الليلة الشريفة أن تعتق رقابنا من النار يا أجل. اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والخطايا والعصيان. اللهم إنا نسألك تحقيق التوحيد. اللهم إنا نسألك تحقيق التوحيد وإبطال الكفر والإلحاد والتنديد يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك اتباع السنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين.